السلام عليكم البنات، السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. حبيباتي، قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم حبيتكم تصليوا وتسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. اليوم حبيت نبارطاجي معكم فيديو مخالفة على les vidéos اللي مالف نشوفوهم مع بعض. اليوم خرجت خرجة خفيفة مع العشية، حبيت نبارطاجي معكم شوية اجواء كيفاش كان الجو اليوم، وين رحت وين ما رحتش. رحت الحوانت، يعني ماشي بزاف، يعني كان خاصني صوالح خرجت شريتهم. donc تشوفوا معايا وين رحت كامل. و bien sûr كنت هبطت شويه للبحر، شميت شويه هوا، بدلت الروتين هذاك تاع الدار كامل، كنت مغمومه شويه مع الجو كان شباب. et ben خرجت. نبداو على بركه الله بهذا المحل اللي نشري من عنده بزاف، يعني يبيع des prix raisonnables و même يدخل زعما صوالح بزاف شابين، يعني خطرة على خطرة تلقاو عنده des modèles شابين. كان خاصني sac، كنت نشوف les modèles ما عجبونيش بزاف، كان عجبني موديل هذا وراني متردة est-ce que نشريه ولا ما نشريهش، يعني قلت حتى نشاور عقلي مليح. كان حاط هادو les fonds de robe ثاني، كنت شريت وحده حتى نبارطاجيها معاكم. كنت رحت لهذا المحل deuxième، كانوا عجبوني بزاف les soirées تاوعو يا البنات. هذيك ال noir اللي توشيتها الاولى خليت عقلي عندها، سما غادي نعاود نولي ونشريها ان شاء الله. حبيتكم تعطوني رايكم بين هذيك وبين الروج، دوك نوريها لكم. يعني les prix تاوعو يتراوحوا ما بين 350 mille حتى ل 600 mille. يعني كيما هاد les modèles كاين لبسوهم في العرس وكامل، انا ما لبسهمش في العرس، حبيت ندي معايا في الجهاز. تبغي ديري هكا سهره للزوج ولا ننصحكم تدو موديل ولا زوج معاكم، يعني تحتاجوهم تلبسوهم مع des boucles، سلسله هكا رقيقه. هذا هو الموديل اللي كنت نهضر عليه، عجبتني في الغوج ما شاء الله، راني بينها وبين ال noir، يعني خيروا معايا. كما قلت لكم البنات تحتاجوهم، يعني تدو موديل ولا زوج هكا في الغوج ولا في ال noir، surtout ال noir يبينك هكا une dame، يعني femme de classe، même ال rouge بزاف attirant. هكا شوفوا les couleurs اللي كاينين فيهم كامل شابين ما شاء الله. هام درت منا ثاني كان خاصني des bustiers و des shorts، ما لقيتش des modèles vraiment عجبوني، يعني كامل ما عجبونيش هادو، même tissu تاعهم باين عليه بلي يخسر. هكا des fonds de robe كامل ما انا ما قنعونيش صراحة، وكل واحد وذوقه، كل واحد وش يميل وش يحب، يعني الدنيا اذواق. هاد les modèles اللي راهم tendance في Shein و Temu كامل انا ما عجبونيش ونحسهم بلي ما يجوش على la taille تاعي، والله اعلم، يعني jamais عبرتهم ولا ما ياتيرونيش باش نروح نشريهم ولا نعبرهم ولا. وهكا حبيباتي نكون وصلنا لنهاية la vidéo، نخليكم مع الاجواء تاع البحر وكامل تشوفوا، يعني الجو كان بزاف شباب. اهبط بدلت شوية، كنت مغمومة صح صح. هكا هنا كنت هابطة déjà. والله غير يرد الروح يا البنات، الانسان خطرة على خطرة يخرج يبدل، ولا غير كرهنا من الروتين تاع الدار الكوزينة، يعني ملي تنوضي وانتي بنفس الروتين يوميا. انا هكا كنت déjà رحت شريت la crème باش نبرد على خاطري شويه ونقابل البحر، تضربني هذيك النسمه البارده تاع البحر، يعني كان ما شاء الله، والجو ثاني كان شباب. وانا حبيباتي نكون وصلنا لنهايه la vidéo، ان شاء الله ال vlog تاع اليوم يكون نال اعجابكم، تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لي abonner و j'aime، تخلوا لي commentaire شابه كيما نتوما. ايا سلام.